شوفوا هنا راح نعملو chocolat chaud. شوفوا هنا الحليب عندي هنايا اقل من ايترا. ال quantité تاع هذيا صافي ماش ايطرا كاملة، ايطرا ناقصه منها ندير مغرف ونص تاع نشا، كلش بارد في بارد باش ما يلصقش نشا في الكاسرونه. ندير زوز مغارف سكر، ندير مغرف ونص تاع كاكاو، كلش بارد في بارد. انايا نزيد زوج مغارف chocolat poudre باه تجي نقول الطعمه تاعها بنينه. وحده، نخليهم مليح صح بارد في بارد، من بعد نحطو فوق النار. كي تبدا هكا تتقال زيدوها شوية برك ونطفيو عليها. هاي دوكا بعد تبرد دوك تولي liquide خلاص ثقيلة. voilà درك حنا نخليوها تبرد لي تعود عندها القرعة تاع la crème chantilly هذيك تعرف شويشه. OK ما عندكش، انا دوكا ما عنديش انا هذيك، راح نطلع la crème chantilly. وهذا chocolat chaud تاعنا حنا بعد ما وجدت درت لها la crème chantilly، تعرفوا طلعوا كلها crème chantilly. وبالصحه ان شاء الله في وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.